الانتخابات التشريعية القادمة. المشاركة اقتصرت على 10 قائمات في الداخل فقط، إضافة إلى إعلان الحزب عدم المشاركة في السباق نحو قصر قرطاج. مشاركة حزب الإصلاح والتنمية في الانتخابات التشريعية القادمة إلى حوالي نصف القائمات المشاركة في انتخابات أكتوبر 2011 لتستقر على 10 قائمات في الداخل فقط، مع غياب القائمات الممثلة للحزب في الساحل والجنوب. اخترنا قائمات في الدوائر اللي عندنا فيها وجود تنظيمي يسمح لنا بالقيام بالحملة الانتخابية. قدرنا أن في الجنوب وفي الساحل ربما الوجود التنظيمي لا يعطينا حظوظ كبيرة في الانتخابات، ولذلك لم نتقدم بقائمات في تلك الدوائر. تمثيلية المرأة على رأس القائمات الانتخابية لحزب الإصلاح والتنمية اقتصرت على مرأة واحدة ترأست قائمة تونس واحد. عندنا 4 نساء في المكتب السياسي على 19 عضو في المكتب السياسي، وعندنا 9 نساء في اللجنة المركزية على 58 عضو في اللجنة المركزية. إذا ما نعتبروش كونه هذايا، يعني قلت لك هي عملية ديمقراطية. في حين سجل الشباب حضورا واضحا على مستوى القائمات، وفاقت نسبة حضورهم 50%. هي قائمات شبابية بالطبيعة، وخاصة قائمة القاسرين اللي هي تقريبا معدل أعمار 28 سنة، رئيس القائمة 31 سنة، أصغر رئيس قائمة تقريبا في القائمات الحزبية في تونس، وأيضا عندنا زوز 23 سنة أيضا في قائمة القاسرين. رئيس حزب الإصلاح والتنمية محمد الجماني أكد عدم مشاركة حزبه في الانتخابات الرئاسية، مشيرا إلى إمكانية مساندة أحد المرشحين للرئاسة.